إذن بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. كنظن أنكم كاملين كتسمعوني. أختي وئام ممكن تأكدي لي أنكم كتسمعوني مزيان؟ كنسمعك مزيان. إذن هذه الحصة ديال l'initiation à la recherche scientifique, les premiers pas au doctorat. Donc كنا درناها لا سيمين ديرنيير دونك ولكن بزاف ديال الطلبه طلبوا مني اني نعاودها لانهم ما قدروش انهم يحضروا لان عندنا جوجل ميت اللي كنستعملو كيهز الصون. للاسف ما عندناش حساب اخر اللي ممكن يهز اكثر. ف وهاد لا فورماسيون جات استجابه لمجموعه ديال الطلبه في السنه الاولى ديال الدكتوراه ديالهم ولا في السنه الثانيه اللي كيواجهوا مجموعه من المشاكل في البدايه ديالهم. اذا باش اننا تكون عندنا واحد بدايه موفقه الدكتوراه ديالنا خاصنا نعرفوا شي امور اللي لابد منها في الدكتوراه ديالنا في البدايه ديالها باش اننا تكون عندنا بدايه موفقه. إذن كنشكر أولا أختي وئام هي اللي كانت عطات البداية واقترحت هذا الأمر واستجابة لهذا الطلب. بدينا إن شاء الله في هذه الفورماسيون اللي غتستمر فيها مجموعة من لي فورماسيون. هذه غير البداية ومجموعة ديال الفورماسيون اللي غيجيو من بعد. إذن البلان ديال هاد البريزونطاسيون غنشوفو البارتي ريلاسيونيل ديال لي دوكتورون لا بيبليوغرافي او بيان ليطا دو لار كيفاش نديرو لها شنو هما الامور اللي ممكن نطرقو لها comment procéder pour trouver les bonnes informations articles livres rapport donc كيفاش كنلقاوهم comment exploiter les articles les livres donc on les structures des articles les publications scientifiques les formations اللي ممكن نديرو les bourses les logiciels et les sites اللي غنشوفوا لانهم كاينين دي سيت اللي هما خصك نستعملوهم بزاف الامور. اذا هاد غنديطيفوا كل حاجه على حده باش انه تكون استفاده عامه. انا نحاول انني ندير لا بريزونطاسيون يعني بالعربيه فرونسي باش ان يعني نوصل المعلومه اكثر واكثر. قبل ما نبدا je suis فرحان حميد étudiant en deuxième année de doctorat. Ma spécialité c'est la génétique, biologie moléculaire et l'épidémiologie à la faculté des sciences Al Jadida, université Chouaib Doukali. Je fais des formations en SPSS, les analyses statistiques, les gens qui ont des difficultés pour faire les analyses statistiques. Les outils de gestion de bibliographie, les نشوف أنهم مهمين جدا. Ou bien sûr l'Office. Il y a d'autres logiciels اللي كندير فيهم دي فورماسيون. ان شاء الله نبارطاجي ان شاء الله الحصه المقبله غتكون على لي زاناليز ستاتستيك ودي سيونس اخرين اللي غنشوف فيهم اند نوت زوتيرو الى غير ذلك. بون الدكتوراه كنعرفها انا هي لو طون. علاش؟ لانه ملي كتدخل الدكتوراه هي في القانون كتكون 3 سنين ولكن كتبقى دير ديروغاسيون ممكن توصل حتى ل 6 سنين هو الماكسيموم. يعني عندك من 3 سنين حتى 6 سنين تقدر تسوتني فيها. ولكن يعني قد ما اننا درنا لا جيستيون ديال لو طون ديالنا في الدكتوراه كل ما اننا كنسوتنيوها قبل. وهاد لي فورماسيون اللي كنديرو دابا وهاد لي زوتي اللي غنقول لكم انكم تركزوا عليهم بعض الامور اللي غتركزوا عليهم كاملين كيخليونا نربحوا الوقت. حنا في الدكتوراه ديالنا يعني كل ايطاب في
الباركور ديالنا يونيفرسيتير كيكون عندك واحد الحاجه كتميز مثلا ليسونس ماشي هي الماستر والماستر ماشي هي الدكتوراه كاين بعض الطلبه اللي كيقول لك انه ما كيكونش محكوم بالوقت في الامتحانات وداك الشيء وكيترخاو وكيمشي وفي الاخر ديال العام كيجي يبغي يكتب رابور دافونسمون كيلقى راسو ما دار والو. اذا حنا في الدكتوراه خصك انك كومون جيري لو طون، كيفاش نربح الوقت. كاين دي طرافو اللي ممكن انني نديرهم في يعني اللي كيديرهم بزاف الطلبه انهم في شهر ولا شهر نقدر نديرهم انا في سيمانه في يومين. الا عرفت واحد لي تكنيك وهاد لي تكنيك اللي ممكن اننا نشوف اللي غنشوفوا دابا في البريزونطاسيون هما اللي غيخلونا نربحوا الوقت، هما اللي اننا غنخليونا اننا نبيبليو وندير واحد لي طرافو دو كاليتي في واحد لو طون ريدوي. داكور دونك هاد البريزونطاسيون اللي كندير هي تجربه شخصيه ولي فورماسيون اللي حضرت فيها مع الاساتذه اللي كنديسكوتي مع الاساتذه مع الطلبه. دونك نحاول نجمع مجموعه من الامور لخصتها لكم في هاد البريزونطاسيون. بون اول حاجه اللي ممكن نركز عليها وهي جد مهمه هي لا ريلاسيون دكتورون ديريكتور او كو ديريكتور. هاد الامور خصها تبنى من الاول، هي الاساس ديال الدكتوراه ديالنا. خصنا العلاقه ديالنا مع لونكادرون ولا الكونكادرون تكون مزيانه من الاول. علاش؟ لان كاين بزاف الحوايج اللي غيسهل عليا لونكادرون لي طاش فيهم. دونك لي ودابا كنعرف بزاف ديال الناس اللي عندهمش علاقه مزيانه مع الديريكتور ديال لاتيز ديالهم، عندهم مشاكل في البيبليكاسيون في الكوريكسيون في لي كونغري في السيناتور في لي بورس في بزاف الحوايج اللي عندهم مشاكل. ولا انا كنركز بزاف على هاد الريلاسيون مع الاستاذ ديالك. يعني خصك تكري ريلاسيون مع الاستاذ ديالك من دابا، سيرتو الناس اللي يلاه بادين. يعني اي حاجه طلبها البروف او شي حاجه بغاها ولا تبروبوزي، المهم حنا غنشوفوا بعض الامور. يعني نكون يعني عند حسن الظن الاستاذ ديالي ان هذا الامر جد مهم في الدكتوراه. انا شخصيا كنعتبر الديريكتور هو 50% ديال لاتيز و50% كتبقى مجموعه من الامور. الا كان الديريكتور ديالك مزيان وانت عندك علاقه معاه مزيان راه غتمشي مزيان وغدير بزاف الامور في الدكتوراه ديالك. بون لي طاش دي دكتورون لير دي زارتيكل دو كاليتي لو ماكسيموم بوسيبل. دونك هذه شي حاجه مفروغ منها انا ليتيديون خصو يقرا الماكسيموم بوسيبل و لي زارتيكل دو كاليتي. يعني حنا غنشوفوا كيفاش انا الواحد كيفاش يقرا شنو هو الامور اللي كيفاش يقرا لارتيكل كيفاش اناليزيه شحال خصو يقرا في النهار ولا في الاسبوع ولا في الشهر. كومبروندر لي بروبليماتيك، يعني لا تيز ديالك خاصك تكون عارف الامور ديالك فيها. يعني ما تبقاش عندك واحد البروبليم في لا تيز ديالك ولا في السوجي ديالك. بريزونتي بيريوديكمون سي طرافو، يعني لي طرافو اللي كدير. بروبوزي دي بيست دو طرافو. هنا نشوف لي طاج ديال الدكتورون شنو خصو يدير. اول حاجه خصو يكون واحد اون كونتاكت توجور مع لو ديريكتور ديال لا تيز ديالو. يسول هاد الامور اللي خصنا نردو ليهم البال حنا ما كنردوش ليهم البال، وهما يعني دي فاكتور ديتيرمينون في لا ريلاسيون انتر لو ديريكتور اي في لا تيز ديالنا الريلاسيونيل. نبقى نسول لو ديريكتور، نبقى يعني ندير معاه واحد الغينيون في واحد واخا هو ما يطلبوش انا نقدر نطلبو مني انا نطلبو، لان الديريكتور ممكن انه يكون عنده بزاف ديال الامور، عنده بزاف ديال لي زيتيديون، عنده بزاف ديال لي بروجي، ولكن ما كيكونش مفرغ لك. ولكن انت ملي كتطلبو داك الشيء كتبقى تانسيستي عليه كتانسيستي عليه كيستجيب لك. بريزونتي بيريوديكمون لي طرافو ديالك، يعني خاصك دائما دير واحد الرابور ديالك ديال شنو فين وصلتي. يعني ماشي تبقى غير غادي خدام واحد شهر ولا شهرين وانت ما كتبريزونتي والو
الاستاذ ديالك ملي كتوصل عنده داك الرابور كيقول لك لا عاود ازيرو. دونك ها انت ضيعتي واحد شهرين ولا 3 شهور وانت خدام على واحد الحاجه وما كنتيش كتطالع الاستاذ عليها، يعني ضيعتي شهرين. يعني هنا كنهضروا على الطون. دونك خاصك قبل ما تبدا شي حاجه كتشاور الديريكتور ديالك وكتمشي معاه في غا ميزور، كتبقى يعني كطالعوا على داك الشيء باش انه يتبع معك، ماشي تجي تالاخر واحد 6 شهور وانت خدام وكيقول لك لا هادشي ما خدام. دونك كندخلوا في واحد الحاجه ديال اننا كنديبريسا وكيوقع لنا بزاف الحوايج، وهذه امور مهمه جدا اللي خصنا نركزوا عليها. كنبروبوزيو على الاستاذ دائما كنبروبوزيو عليه، كنقول علاش ما نديروش هذه، ما نشاركوش في هذا الكونغري، ما نديروش هذا الارتيكل ونديروا هذه الحاجه. يعني دائما كتكون عندك هذيك الانيشيتيف انت، ماشي تسنى الاستاذ حتى هو كيبروبوزي، ولكن انت ديما تكون تبروبوزي تما الاستاذ كيعاونك يعني كيبقى ديما يبارطاجي معاك شي حوايج. الرول ديال الديريكتور ولا الكو ديريكتور، كاين اللي عنده غير ديريكتور كاين اللي عنده كو ديريكتور، يعني بجوج. ايفيتي دو بروندر دون ان، هذه مهمه جدا هذه النقطه الاولى، لانه كما قلت لكم الا كنتي معاه يعني شاك جور او بيان او موا شاك سيمين كتبقى نطلع يعني معاه، كيخليكش انك تمشي في واحد لو شومان اللي هو خاطئ، يعني تما كيوريونتيك. حنا الطلبه كيحسب لنا شي حاجه راه مهمه، ولكن الاستاذ دائما عنده تجربه، الاستاذ دائما هو اللي يعني عارف احسن منا، لانه عنده واحد الاكسبيريونس ديال على حساب 30 طون 40 طون 50 طون، على حساب كل استاذ وكيفاش هذيك التجربه كيلخصها لك هو في واحد المده قليله. دونك خصنا دائما نصنت الاستاذ ديالنا لانه عنده ديك التجربه. شنو كيدير ثاني؟ فو موتيفي مورالمون او بوزوان، هذه حتى هي مهمه. كاين بعض الطلبه اللي كنعرف انهم كيديبريساو وكيوقع لهم واحد البروبليم مورالمون، وهادشي هذه هي يعني الدكتوراه كيخصك تصبر وكيخصك انك تادابتا مع لي بروبليم، يعني اي بروبليم جا كتادابتا معاه باش ايفيتي باش ما تطيحش في هاد لي ديبرسيون. شنو كيدير؟ انا كنحكي لكم عن تجارب واقعيه، وانا ما بغيتكمش الناس ديال المدينه ما يطيحوش في هذا الامر. انه كيوقع ليه شي مشكل كيطيح واحد الديبرسيون، ما كيحاولش يحل هذاك المشكل ولا كيخليه كيبدا شي حاجه اخرى. انا كنصح الواحد الا طاح في شي مشكل يخلي ابار ويبدا في شي حاجه اخرى. بقى لي شي مشكل انني خدام في دي مانيبيلاسيون ولا شي حاجه، نخليهم باش ندير بيبليوغرافي ولا شي حاجه اخرى. دونك هاد الامور اللي مثلا كيدخل في ديبرسيون كيمشي واحد شهرين 3 شهور وهو ما كيجبد ما كيقرا حتى حاجه ما كيدير حتى حاجه. دونك الدور ديال هذاك الديريكتور لا كانت علاقتك مزيان، دونك سا ديبون دو توا، يعني شنو هو الرول ديالك. راه ما كاينش سي جي خايب ولا ديريكتور خايب، راه كاين ايتيديون مزيان وايتيديون خايب. لا كانت علاقتي كريت واحد لا ريلاسيون مزيانه مع الديريكتور، راه السيجي غيجيني ساهل وكلشي لو طرافاي ديالي غيجيني ساهل. دونك سا ديبون لو دوكتورون، سي با الديريكتور ولا شي حاجه. كوريجي يعني شنو الرول ديالو؟ كوريجي ابري فوتر انيام فوا فيريفيكاسيون. دابا ملي كتبريزونتي لي واحد الترافاي ولا شي حاجه خصو ضروري يكوريجي معاك، خصو ضروري هذا الامر. هذه حتى هي سا ديبون ريلاسيون. دابا كنعرف ان بعض الطلبه عندهم شي ريلاسيون مزيانه مع الديريكتور ديالهم، ما كيبغيش يصح عليهم، كيقول لي سير صح بوحدك وبليبلي بوحدك وصافي مشات بحكم. يعني هذا هو البروبليم ديالنا، كاين بزاف. هذا ما بغيتكمش نطيحوا في هذا المشكل. انا كنطول في هذه النقطه لانها مهمه جدا وهي ديتيرمينون في الترافاي ديالنا. بروبوزي لي كونفيرونس او لي بوبليكاسيون اسيبلي، هذه حتى هي مهمه. الاستاذ كيوصلهم دي كونفيرونس اللي غنشوفوا، دي زانفورماسيون، دي بورس، مثلا بورس كتجي للاستاذ، دي زانفورماسيون اللي يقدر يشدو كيعرفهم غير الاستاذ وما كيعرفهمش الطالب. الا كانت علاقتك مع الاستاذ وديما كتسول الاستاذ وعندك علاقه مزيانه معاه، ديما كيبارطاجي معاك. ولا ما كنتيش كتسول وانت نيبال ما مسوقش، حتى هو راه كيقول لك الطالب راه مسوق ما نصيفط له حتى حاجه، صافي علاش نبقى نحرق راسي. دونك هاد لي بروبوزيسيون سي مهمين جدا، لانه كيجيو دي بورس على برا، كيجيو دي بروجي، كيجيو بزاف الحوايج، والاستاذ هو اللي كيكون طالع على هذا الشيء. بون شنو خاصني ندير انا كوم دكتوراه؟ Quoi faire
savoir pourquoi vous faites le doctorat. يعني ماشي جاي تضيع الوقت ولا جاي تفلا ولا شي حاجه، عندك واحد لي زوبجيكتيف خاصك تحدد دوك لي زوبجيكتيف في الدكتوراه ديالك. consacrer du temps suffisant. donc ضروري خاصك دير الوقت للدكتوراه ديالك، سواء خدام سواء ما خدامش. الناس اللي ما خدامينش خاصو يكون اجور، يعني ما عنده حتى حاجه صباح وعشيه في الدكتوراه ديالو. ثاني حاجه الناس اللي خدامين ضروري خاصو يدير واحد الوقيته ديالو في النهار الدكتوراه ديالو. مثلا علاش كنقول لكم هادشي هذا هو فيه الربح ديال الوقت. انا مثلا قريت مثلا ارتيكل بديت كنفهم في لو سوجي ديالي والى غير ذلك، ولكن وصلت لواحد المرحله ديال انني انقطعت واحد 3 ايام 4 ايام 5 ايام ولا سيمانه ما قريتش. دونك راه كتضيع هذاك الفيل اللي كنتي انت بادي بيه. دونك شاك جو خاصك تقرا شي حاجه في لا تيز ديالك الا بغيتي تربح الوقت وبغيتي تسالي لا تيز ديالك. يعني شنو كدير؟ مثلا كتقرا واحد الامر وكدوز واحد السيمانه خاصك تعاودو ازيرو. دونك انت ضيعتي السيمانه وضيعتي ديك السيمانه اللي قريتي. دونك راه ولات عندك واحد ضيعتي بزاف ديال الوقت، مع العلم انك كتربحها الا بقيتي دائما متبع. حتى الناس اللي خدامين خصهم يكون عندهم يعني شاك جور تقرا شي حاجه. rester convaincu que tu es encore étudiant. donc دائما حنا دي étudiants دائما خصنا يعني الناس نسولوا دائما نسولوا. الدكتورون اللي كيمشي بزاف هو اللي كيسول بزاف، هو اللي كيقلب بزاف، هو اللي كيزيد. يعني ماشي انا صافي راني دكتورون راني كتفاخر ولا شي حاجه. حنا دائما دي étudiants، دائما حنا دائما صغار وخصنا دائما نتعلموا، خصنا دائما نسولوا، خصنا بزاف حوايج. lire des articles, lire des livres, apprendre de jour en jour. هادشي اللي قلت قبيله. cibler des conférences et des publications de qualité. donc يعني لا فالور ديال الواحد كتبان في لا كاليتي ديال لو طرافاي ديالو. دونك كل ما كان عندنا الطرافاي ديالنا مزيان في البيبليكاسيون دو كاليتي كل ما اننا راه مزيانين. دونك هادشي اللي خصني ندير. شنو ما خصنيش ندير؟ كونو بو فير. دونك ترافايي باغ امبولسيون. دونك ماشي تخدم على الخاطر ديالك. دونك راه عندك واحد الطرافاي واحد لي طاش شاك جور في الدكتوراه ديالك. دونك سواء خدام سواء ما خدامش. دونك عندك شي حوايج خصك ديرهم، ما تخدمش على لي زارتيكل. دونك بحال لير ان فوا بار سيمين ان ارتيكل، هذا سي موفيز افير. كتبقى تما واحد المده وما درتي حتى حاجه، وكتولي تقلب غير كيفاش تبيبليي. ما كتبيبليش دي زارتيكل دو كاليتي، ما غيمشيش دي كونفيرونس دو كاليتي. دونك كتولي غير مسلك باغي تزيد بحال هذا. وهذا ماشي دو طرافاي دي شيرشور ولا دكتوراه. doter de soi-même, se mettre à des journaux payants. donc هادشي ماشي مهم. دائما حنا كنقلبوا على الكاليتي، دائما الكاليتي ديال لي طرافو ديالنا. بون دوطخ شوز كاين في الغولاسيونال اللي هو مهم جدا حتى هو كنعتبره هو غولاسيون دكتورون. سواء اللي معاك في اللابوراتوار ديالك خصك تكري معاه واحد الغولاسيون مزيانه، انك باقي جيتي جديد ولا الناس دوزو عامين ولا كذا، خاصك تكري واحد الغولاسيون معاهم. ثاني حاجه كري واحد غولاسيون في الديبارتمون ديالي، كري غولاسيون في لونيفرسيتي ديالي، كري غولاسيون او نيفو ماروك، يعني او ماروك او نيفو ا ليترونجي. علاش؟ حتى هي كتدخل في ربح الوقت. مثلا انا محتاج مثلا نتعلم واحد اللوجيسيال اللي غنستعملو في ولا محتاج شي حاجه اللي غنستعملها في لا تيز ديالي، واحد تكنيك ولا شي حاجه. كاين دوطخ ايتيديون اللي عارف هذيك التكنيك ولا عارف هذاك اللوجيسيال. دونك اوليو اننا نضيع واحد شهرين ولا 3 شهور وانا نقلب عليه غير بعدا كيفاش نلقاه وداك الشيء، كنمشي عند واحد دكتور اللي ديجا عارف كيشرح ليا كنبدا خدام. دونك انت ربحتي واحد شهرين 3 شهور في الطرافاي ديالك. حتى يعني خاصنا نكريو واحد الغيزو، يعني نكريو واحد الغيزو. كاينين دي كونفيرونس اللي ما كنبردش لهم انا البال كيدوزو مهمين، دي بورس، دي ستاج على ليترونجي، كاين بزاف د الحوايج. علاش على ليترونجي كريي ان ريزو على ليترونجي؟
في l'étranger مثلا كاينش des étudiants عندهم des problèmes في les langues ولا باش يكتب بالانجلي عندهم مشكل ولا شي حوايج دونك انا كريت واحد غولاسيون مع l'étranger des étudiants à l'étranger ممكن انا نصيفط لهم الطرافاي ديالي يصحوا معايا يبروبوزيو شي حاجه دونك اللي كان شي بورس عنده في داك اللابو الا كان عندهم شي بورس في داك اللابو ولا كان شي طرافاي ان كومون في داك اللابو يبروبوزيو عليا دونك هاد مهمه هاد القضيه مثلا حنا بيناتنا حنا لي دكتور هادو اللي حاضرين هنايا نكريو واحد الغولاسيون بيناتنا نبارطاجيو بيناتنا هذا اهم حاجه هو البارطاج باش انه يعني كتدخل في ربح الوقت دونك كنظن انا باقي كتسمعوني بون دابا غندخلوا للبيبليوغرافي اللي اغلب الطلبه غيبداو بها دابا سيرتو لي بروميير اني غيبداو بهاد ليطا دو لار ولا البيبليوغرافي ولا الريفيو ليتيراتور اللي كنسميو بزاف الحوايج اول حاجه هي lire plus l'infini ديال les articles soit publiés des rapports حنا غنشوفوا كيفاش نديروا داكشي ليسونسيال انك كتقرا لان كل ما قريتي كل ما ولا عندك دي زانفورماسيون كل ما انك ملي تبغي تكتب ليطا د لاخ كتجيك سهله ملي كتبغي تخرج البروبليماتيك كتجيك سهله ملي كدير لي زوبجيكتيف ديالك يعني كتلقى سهله علاش لان في دوك لي زارتيكل لان دوك في دوك لي زارتيكل كاين شي حوايج اللي انا كومه مع لو طرافاي ديالك دونك كتقدر تانسبيري منهم تاخذ منهم دي زانفورماسيون تاخذ منهم بزاف الحوايج رياليزي ان فيش ديسكريبتيف دو فوتر سوجي جو بونس كاين اللي دارها باش تقبل في الدكتوراه كاين اللي باقي ما دارهاش انا نحاول نبارطاجي معكم واحد الاكزامبل bon fiche technique qu'on fait le titre le directeur l'entité de recherche bon اول حاجه كنبداو بالي الكونتكست ديال لو سوجي ديالي هذا الكونتكست ديال لو سوجي ديالي كان فيه البيبليوغرافي شنو كاين دي ستاتستيك دي ديفينيسيون اكسيتيرا ابارتيغ ديال هذاك الكونتكست كنحط البروبليماتيك شنو هو البروبليماتيك ديالي دابا مثلا شنو اللي ما تيتيدياش في هذا الخبر شنو هو لي زوبجيكتيف اللي باغي جاي انايا غنحاول نجاوب عليهم هما اللي كاينين كيجيو هنايا من بعد البروبليماتيك اللي كتحط شنو هو البروبليم اللي كاين شنو هو الحاجه اللي خصني انا لا فالور اجوتي اللي غنزيد في هاد لو سوجي ولا في هاد الدومين après le problématique كندوزو لي زوبجيكتيف à partir des problématiques كنحط problématique ومن بعد كنجيو نديرو لي زوبجيكتيف كنديرو ابروش اكسبيريمونطال اي ميثودولوجي شنو هما لي زيتاب اللي غنستعمل شنو هما الماتيريال بزاف الحوايج اللي غنستعمل دونك ابروش واش غندير كيستيونير واش غنخرج للتيران ندير انكيت واش غناخذ الماتيريال بيولوجيك ولا ماتيريال يعني شيميك ولا اي حاجه المهم كل واحد وكيفاش الطرافاي ديالو ابري كنحطوا الكالندري بروميير اني شنو غندير دوزيام اني شنو غندير تروازيام اني شنو غندير دونك هنايا فيش تكنيك تقريبا كتكون بحال هكا وسا ديبون لي سوجي عاوتاني ممكن انك تزيد شي حاجه ليسونسيال عندنا هو الكونتكست البروبليماتيك و لي زوبجيكتيف و لابروش اكسبيريمونطال اللي ممكن ندير والكالندري ديال داكشي بون كاين اللي دارها كاين اللي يلاه غيديرها من الاحسن ديرها علاش لانها كتاورينتيك في لو طرافاي ديالك ديغون الدكتوراه ديالك كامل الا تلفتي مثلا شي مره مشى لك الخيط كترجع كتقرا ها هما لي زوبجيكتيف ديالي مثلا كتبدا واحد الطرافاي هو ما عندوش علاقه لك بالسوجي ديالك كتقول ها لي زوبجيكتيف ديالي خصني انا نبقى مفترض لي زوبجيكتيف ديالي فار دي سانتيز بيبليوغرافيك سو فورم دي رابور هذا مهم جدا وكينصحوا به بزاف ديال الاساتذه علاش
غنشرح لكم هذه القضيه لانها مهمه جدا. دابا بزاف ديال الطلبه شنو كيوقع لهم؟ كيدوز بروميير اني غير كيقرا وهذا يعني غير كيقرا بيبليوغرافي. كيدوز دوزيام اني كيبدا لي طرافو ديالو سواء الا كان مثلا سيونتيفيك كيمشي للابوراتوار كيدير لي مانيبيلاسيون كيدير بزاف د الحوايج. عاد كيشوف كيخرجوا لي ريزولتا اون تخوازيام اني كيبدا يريديجي في كاتريام اني البيبليكاسيون كتخرج حتى لسانكيام اني. دونك شنو كيبقى له سيزيام اني كيبدا يدير فيها الرابور داك كيبدا يكتب فيها الميموار ديالو. دونك ها هو 6 سنين هما 6 سنين مشاو ليه غير ماشي كان ممكن ان واحد يديرها قل. علاش؟ هاد فيغ دي سانتيز بيبليوغرافيك سو فورم دي رابور مهم جدا. مثلا انا كنقرا وهذا اللي كنصح الناس اللي بروميير اني دوزيام اني ولا تروازيام اني صافي بون. دونك ملي كتكون كتقرا كاين واحد لي بارتي غتكون عندك في لا تيز ديالك يعني ممكن من دابا تبدا دير واحد البلان ديال لا تيز ديالك ابارتيغ ديك الشيء اللي كتقرا. دونك اون غولاسيون مع هادشي اللي كتقرا او غولاسيون مع يعني هادشي يعني اوردوني كتقرا كتشوف البروبليماتيك ديالك كتشوف انه شنو ممكن تحط في لا تيز ديالك. غيكون عندي هاد الشابيتر كنقرا عليه وكنحط فيه دي رابور. انا نعطيكم كيفاش. مثلا في الكونفينمون قريت يعني قريت شي حوايج في لا تيز ديالي درت دي رابور. هادوك دي رابور يعني مهمين جدا. علاش؟ لانه مثلا انا نجي لواحد البارتي في سميتو بارتي في لا تيز ديالي شابيتر لا شي حاجه في لا تيز ديالي غندير عليها رابور. مثلا انا جيت حطيت واحد الرابور فوالا رابور مثلا هذا انا غتكون عندي في لا تيز ديالي هاد لو طرافاي مثلا جيت حطيت عليه رابور. ولا مثلا بون ناخذ هذا غيكون عندي مثلا شابيتر في لا تيز ديالي. انا شنو درت؟ مشيت قلبت درت البيبليوغرافي ديالي حطيت ديفينيسيون حطيت مثلا لي سو باراغراف ها هما. دونك هذا موجود. شنو غندير؟ غنعطي الاستاذ يصححو مثلا يعني دائما كتحطوا الاستاذ ديالك. دونك ملي غتمشي غيكون عندك ديجا موجود. ملي غتبغي في لا تيز ديالك ما تعرفش تكتبو من جديد. دونك غدير له غير واحد الميزاجور ديال لي ريفيرونس جداد ولا شي حاجه وغتحطو. يعني انت دابا كتقرا وكتربح واحد شهور من بعد. دابا دي المهمه. ولا احتاجيتو في ارتيكل غنلقاه مثلا احتاجيتو في ارتيكل غنجي ناخذ منه الموديفي فيه وشي حاجه وغنلقاه. دونك انت كتقرا دابا خاصك دير واحد الرابور على داك الشيء اللي كتقرا. بارفو كنكونوا كنقراو ولكن كنوصل لواحد المرحله شنو كندير؟ كنسى داك الشيء اللي مثلا كنقول ان هاد البارتي راه مهمه عندي في لا تيز غندير ونرجع ليها ولكن ملي كتولي تقرا واحد سونتين ديال لي زارتيكل راه ما كتبقاش عاقل على داك الشيء. دونك اي حاجه قريناها مهمه عندنا وفكره غنستافد منها في لا تيز ديالي كنسجلها. يا اما كنحطها في وورد مثلا ولا كنحطها في واحد الكتاب خاص بلا بيبليوغرافي. كندير واحد الكتاب ها الارتيكل ها اللي ديري فيه لوتور كذا باش نهار غنحتاجها غنجي لها ديريكتومون غنهزها غنحطها وما غنضيعش بزاف ديال الوقت ديال انني نعاود نقرا داك الشيء من جديد. داكور. Présenter les rapports aux encadrants ou bien qu'encadrant, faire des présentations. هذا الرابور ملي نصايبو نعطيه الاستاذ ديالي يصححو. دونك ها هو ملي عطيتو ليه يصححو ها هو اونكوش. يعني ممكن ان هذاك الرابور بيبليوغرافيك من بعد غنزيد عليه واحد يزيدو نديرو ارتيكل دو سانتيز. حنا غنشوفو لي تيب ديال لي زارتيكل غنديرو ارتيكل دو سانتيز وغنستافد منه. دونك كل ما قريتي هنا كل ما انك خاصك تكتب وكل ما انك تحتفظ بداك الشيء اللي قريتي.
انا كنطول في هذه الامور لانها مهمه جدا وهي امور اللي غتخلينا كنربحوا الوقت. في البريزونطاسيون مثلا يعني كل لابو شنو كيدير، من الاحسن انا مثلا درت واحد الرابور ندير عليه واحد البريزونطاسيون باش ان ديك ديسكسيون مع الاستاذ ولا مع لي مومبر ديال ليكيب ديالي ديال اللابوراتوار كتابورتي ليا واحد الفالور ديال الكريتيك، شنو نزيد شنو نقص، علاش هذه ما درتهاش، ممكن انا يكون واحد عنده دي زيدي اخرين ممكن نديرهم. دونك لا ديسكسيون هي مهمه جدا اننا في الترافاي ديالنا باش اننا كنابورتيو دي زانفورماسيون شي حوايج اخرين. داكور، دونك هذا الامر مهم جدا. شنو خصنا باش ندير البيبليوغرافي؟ المهم ساهل، ما نبقاوش نعقدوا الامور ونتخلعوا ولا شي، غتقراو الماكسيموم بوسيبل ديال لي ترافو. حنا غنشوفوا كيفاش نحصلوا على ديك المعلومات. هذا ممكن كاين اللي داروا كاين اللي باقيش، وهذا ابارتيغ ديال البيبليوغرافي كنديروا واحد لا سانتيز ديال لي زيدي وكنجمعوهم. داكور، بون. D'abord, comment procéder pour trouver les bonnes informations, les articles, les livres, les livres, des rapports, etc. مثلا كل واحد عنده السيجي ديالو في واحد لو تيم. Donc, par exemple, l'effet de changement climatique sur la biodiversité, impact des produits chimiques sur la santé, rôle de l'alimentation sur les performances sportives. Donc, développer un logiciel, ça dépend de le sujet ديالو. دابا كل واحد كيتخيل له السيجي ديالو شنو فيه. كيفاش انني نحصل على دوك لي زارتيكل اللي غنقرا، هذوك لي زارتيكل اللي غنقرا كيفاش غنلقاهم. دابا هاد البريزونطاسيون كنت درتها في الكونفينمون بور لي زيتيديون، راه كاينه عندي في الصفحه ديال الفيسبوك اللي بغى يدخل يعني يزيد فيها يعني فات 30 مينوت تقريبا، اللي بغى يدخل يشوفها. بون، انا خديت مثلا ليفي دو شانجمون كليماتيك سير لا بيوديفرسيتي. كاين اللي يعني حنا دي دكتورون ولا عندنا واحد ما بقيناش في ليسونس، ما بقيناش في الماستر، ولات عندنا واحد نوسيون ديال الشيرشور كيفاش انني نقلب على لانفورماسيون وفي اقل وقت ممكن. هنا كيدخل الوقت. علاش انا قلت لكم في الاولى الدكتوراه هي الوقت، يعني شنو هما لي زوتي اللي غنستعمل باش انني نربح الوقت. عوض انا ندوز السيمانه وانا كنقلب على واحد الانفورماسيون غندوز غير النهار وغنلقاها. دونك راني ربحت واحد 6 جور ولا اكثر. داكور، دونك ما غنجيش نحط لي في دو شانجمون كليماتيك في جوجل ولا في جوجل سكولر ولا شحال، هذه ما بقاش مقبوله. هادو الطلبه ديال ليسونس كيكونوا اول البدايه ديالهم بحال هكا، يعني كل واحد يعني داكشي ايفوليتيف، كنتم غاديين وكنتعلموا. اول حاجه كنشوف هذوك لي موكلي اللي عندي في السي جي ديالي. شنو هما لي موكلي اللي عندي في السي جي ديالي؟ Par exemple, l'effet du changement climatique sur la biodiversité. مثلا عندي changement climatique et la biodiversité هما لي موكلي ديالي. ياك شنو كندير؟ كنمشي نقلب على لي سينونيم ديال لي موكلي. مثلا changement فيها بزاف، يعني مثلا كاين دي زوتور في لي زارتيكل ديالهم ما كيستعملوش شونجمون، كيستعملوا ميتاسيون، كيستعملوا ميتامورفوز، كيستعملوا يعني فارياسيون، شاك اوتور كيستعمل. دونك خاصني نقلب بعدا نعرف هذيك لي موكلي ديالي شنو كيعنيو، باش الا تلاقيت مع شي وحده فيهم نقول راه كتعني ليا ديك الموكلي ديالي. دونك ريشيرش اون موكلي. ابخي مثلا غنمشي للموكلي الثانيه لا بيوديفرسيتي. شنو كتعني؟ كاين اللي كيستعمل بيوديفرسيتي، كاين اللي كيستعمل ايكو سيستيم، ديفرسيتي بيولوجيك، ريسورس بيولوجيك. سا ديبون كل واحد يعني الديسيبلين ديالو ولا يعني الدومين ديالو. دونك rechercher chaque mot indépendant pour bien savoir la thématique. Donc مثلا غنمشي للشونجمون كليماتيك نقرا عليها شنو هي الشونجمون كليماتيك بحدا، عاد من بعد نمشي نقرا على بيوديفرسيتي نعرف شنو هي، بعدا كنكون واحد الفكره على لو سوجي ديالي، عاد من بعد نجمع بيناتهم لي طرافو اللي داروا بيناتهم. دونك واش هذا هو البروبليماتيك ديالي في لو سوجي، انني نجمع بين هاد لو موكلي يعني نخرج واحد الريزلتا ديالي. دونك هنايا كتدخل يعني لا بيبليوغرافي اللي على حسب شنو غتعطي. بون، شنو هما لي سيت اللي ممكن انني نستعمل بوغ لا ريشيرش بيبليوغرافيك؟ مثلا جوجل سكولر اللي معروف كلشي كيستعملو.
كاين d'autres sites Scopus Science Direct la base de données كان Web of Science PubMed ça dépend كل واحد شنو كيدير هادو لي باز يعني كاين دي بيبليوتيك وكاين دي باز دو دوني مثلا سكوبوس هذا باز دوني حتى واب اوف ساينس باز دوني كنلقاو فيهم لي زوتور وكنلقاو فيهم لي تيتر ديال لي زارتيكل باغ كونطخ هاد بيبميد سيونس ديريكت هادو سون دي يعني بيبليوتيك اللي فيها دي جورنو كنلقاو فيها دي جورنو من بعد نعرفوا شنو يعني جورنال كان كنسولي شنو جورنال وشنو هي باز دوني شنو هو بزاف الحوايج دابا جورنال بحال يعني جورنال بحال شي واحد كتب مقال في جريدة الصباح ولا المساء ولا الأخبار اليوم ولا شي وحدة وهذاك المقال كيبان في ديك الجريدة كتخرج واحد العدد مثلا كاين هذيك الجريدة اللي كتخرج دونك أنا كنصيفط المقال ديالي هذاك الارتيكل ديالي لهذيك الجورنال باش تبيبلييه في واحد الجورنال دونك وهادو هما بعض المكتبات اللي كيكون فيهم هادوك لي جورنال اللي ممكن انني نلقى فيهم لي زارتيكل هادي تيز.fr يعني هادي بور لي تيز يعني بارفوا كنلقاوها مفتوحه يعني تيليشارجيو بارفوا ما كنلقاوهاش لانها خصنا نكونتاكتيو داك لوتور باش يصيفطها لينا بون دابا جيت انا دخلت مثلا اختاريت جوجل سكولار شنو غندير غنشد مثلا هنايا ممكن انني تريتي دوك لي طرافو ديالي كنحط لي موكلي ديالي بعدا شونجمون كليماتيك بيوديفرسيتي انا نعطيكم علاش درت هادي من بعد شنو كنديرو ممكن انني ندير ترياج باغ لا يعني لا دات يعني كاين في هاد ليكزامبل هو بحال لي سيت الاخرين اللي غتلقاوهم حتى هو فيهم ترياج باغ دات يعني كاين الاستاذ ديالك كيقول لك جيب لي لي طرافو ابارتيغ ديال 2010 ولا 2015 ولا شنو كنجي كنسيليكسيوني لي طرافو اللي داروا مثلا قبل 2000 من بعد 2010 ولا 2015 على حساب هنا ممكن انني نلقى كندخل انا لو سيت سواء ناخذ بي دي اف سواء اننا لقيناه يعني بيون كيكون غير ريزومي ممكن نستعمل واحد دوطخ تكنيك هنا درت لي موكلي اون فرونسي الا شفتوهم درتهم اون فرونسي دونك شحال عطاني 32800 ريزلتا ياك ولكن الا شديت يعني لي موكلي لي ميم وحطيتهم اون لونغلي يعني عطاني واحد العدد كبير ديال لي ريزلتا دونك سي ميو اننا نخدمو بالانجلي يعني الفرنسي ما تعطيناش واحد لي ريزلتا اللي باغيين حنايا دونك سي ميو اننا نخدمو يعني نخدمو بالانجلي بون مثلا كليكيت على واحد لارتيكل كليكت واحد لارتيكل ولكن لارتيكل اغلبيه لي زارتيكل كيكونوا كيعطوك غير ريزومي ولكن كاينين دي زونيفرسيتي اللي عندهم ابونمون مع دوك الباز دوني مثلا سيونس ديريكت ولا واب مثلا على حساب كل لافاك مثلا حنا في لونيفرسيتي شعيب الدكالي عندنا لابونمون مع سيونس ديريكت دونك عندنا لاكسي لي زارتيكل كاملين ما كنحتاجوش اننا يعني كيعطيك الريزومي والتكست انتيغرال دونك الا لقيت هذا المشكل شنو كندير كنمشي ناخذ هذا دي او اي ديال لارتيكل دي او اي وكنحطو في هذا لو سيت اللي كل مره كيتبدل هذا لو سيت كيبيرمي لينا اننا كنظن كلكم عارفينه ديال لي كرياتور روسيه الكسندرا كنديرو دي او اي ولا كنديرو لايغال ديالو كنكوبيو كيطلع لنا لو سيت ديالنا دونك مثلا ملي كنكوبي كيطلع ليا مثلا لارتيكل كامل فيه
يعني كامل. هذا الريجنسيس كنستعملو باش اننا ناخذ الكتوبه، يعني الكتوبه غالبا كنستعملو باش ناخذ الكتوبه. كنجي مثلا كنحط سميه ديال لوتور، بارفوا كيكونوا بزاف ديال لي زوتور كنقلعب بيناتهم، بارفوا ما كيعطينيش، بارفوا كنحط غير لو تيتر و بارفوا كنحط لو تيتر وكناخذ هذاك الكتاب. دونك انا من بعد غنرجع نديمونستراسيون سيغ لو نت باش اننا نديمونطريو هادشي في لو سيت. في الاخر غنشوفوا لي سيت يوتيل وغنشوفوا هذا. بون كومون اكسبلواتي. هنا لقيت لي زارتيكل، هنا وجدت هذاك لي زارتيكل ولا لي ليفر ولا لي رابور. كيفاش انا ندير اكسبلواتي هذوك لي ريزلت ولا هذوك لي زارتيكل؟ بون عندنا لي تيب، مثلا ارتيكل دو سانتيز، ارتيكل دو سانتيز ولا ارتيكل ريفيو، يعني كيكونش ارتيكل اوريجينال. يعني هاد الارتيكل دو سانتيز كتقرا بزاف ديال لي زارتيكل وكتخرج منهم واحد لا سانتيز. دونك هذيك لا سانتيز كتجيب واحد الفكره جديده، كتحاول تطرح واحد البروبليماتيك وكتجاوب عليه، ولا كاين واحد البروبليماتيك وكتحاول تجاوب عليه، ولا كيكون بارفوا هاد لارتيكل دو سينتيز هو كتحطو بوغ واحد سوجي ا تريتي براتيكمون. مثلا كاين بزاف ديال لي زيدي تيوري كتجمعهم حتى في ارتيكل دو سينتيز وواحد غيجي يدير لها براتيك. دونك مثلا كاينه لا بوسيبيليتي انه ملي تبداو ديروا لا بيبليوغرافي كطيح لك فواحد ليدي باش انك دير ارتيكل دو سينتيز. بوركوا با انك دير ارتيكل دو سينتيز ابارتيغ ديال داك ليطا د لار ولا داك. دونك هذا كيبازي بزاف على البيبليوغرافي، كتقرا بزاف ديال لي زارتيكل وكتجي يعني تحطهم في فورم دارتيكل دو سينتيز. كاين ارتيكل اوريجينال ارتيكل ولا ارتيكل دو ريشيرش. هاد الارتيكل دو ريشيرش الناس اللي كيدير اما كدير مثلا كدير واحد الترافاي ديالك، في اللابوراتوار ولا درتي واحد لونكيت ولا درتي بزاف ديال الحوايج. دونك كتجي كدير الترافاي ديالك. حنا غنشوفوا كيفاش بالضبط اننا ناخذ دي زانفورماسيون على هادشي. وكاين دي رابور، لي رابور اللي ممكن نلقاهم كيكونوا دي زورغانيزاسيون اوفيسيال، مثلا لو ام اس، ولا مثلا كنمشيو لي رابور اللي مثلا تحطهم مينيستر دو لا سانتي ولا مينيستر دو فينانس، ولا على حساب كل واحد الدومين ديالو كنقدروا نلقاو دي رابور اللي ممكن اننا نستعملوهم. بون باش نكتب ارتيكل ولا باش ناخذ لي زانفورماسيون ديال الارتيكل خصني نعرف الستركتور ديال الارتيكل، وهذه مهمه جدا. هاد الستركتور ديال الارتيكل كيفاش ندير نعرف شنو كاين في الارتيكل. انا نحاول نخدم على ارتيكل دو ريشيرش، لان الارتيكل دو سينتيز كيكونوا فيه غير دي باراغراف. راه ممكن نشوفوا كيكون فيه غير دي باراغراف اللي ممكن ان هذا الباراغراف مثلا هادي تكون انا عندي شابيتر في لا تيز ديالي. مثلا انا هادي عندي شابيتر في لا تيز ديالي، دونك غناخذ دي زانفورماسيون من هاد الارتيكل وغنمشي الريفيرونس ديالو ناخذ منه دي زانفورماسيون. دونك هادي مثلا انا عندي شابيتر في لا تيز ديالي، مثلا انا عندي هذا شابيتر في لا تيز ديالي. يعني كل لي زارتيكل كيكونوا فيهم غير دي باراغراف، ما كيكونش فيهم يعني شي حاجه اللي ممكن انا كيعطيك باراغراف وكيهضر لك عليها. المهم عندنا هو الارتيكل يعني دو ريشيرش كيكون فيه تيتر، ريزومي، لي مو كلي، l'introduction, méthodologie, les états de discussion, conclusion et la référence. Bon, on commence par le titre. اول حاجه اللي كتاثيرنا في الارتيكل هي لو تيتر. ملي كندخل انا لجوجل سكولر ولا شي حاجه كندير لي مو كلي ديالي كيطلع لي لو تيتر كنشوف هذاك لو تيتر واش فيه لي مو كلي ديالي ولا لا. Un article efficace doit répondre à la question si l'article intéresse le lecteur ou non. Attirer l'attention des lecteurs d'écrire le contenu de l'article avec le minimum
du mot. Donc, avec le titre, أول حاجة اللي كنشوفو في l'article هي le titre. واش فيه دي mots clés اللي باغي أنا ولا لا. بون كندوزو الريزومي. ثاني حاجة اللي كنقراو من بعد لو تيتر كنقراو الريزومي. ابخي عاد كنشوفو الشيء الاخر. دونك ملي كتقرا الريزومي كتشوف ان ديك ديسيدي واش داك الارتيكل هو اللي بغيتو ولا ماشي ما بغيتو. كيفاش لا ستركتور ديال الارتيكل كي كتكون كتكون فيها واحد 250 mots 300 200 ça dépend du journal qui est suggéré. Écrit au temps passé, utiliser les mots-clés. Donc, il y a les mots-clés اللي كنقلب عليهم انا. بون كيكون في البدايه شنو يعني الكونتكست ولا الكونتكست اللي خلاني ندير هذا الخبر ولا الكونتكست اللي خلى الناس يسكتوا هذاك الخبر. ومن بعد مباشره كنلقاو البروبليم هذاك هنايا كيكون بروبليماتيك. وهنا كيكون عندك لي زوبجيكتيف جيست ابخي من بعد بروبليماتيك كيكون عندك لي زوبجيكتيف. واش هادو لي زوبجيكتيف هما اللي بغيتو انا نقلب عليهم ولا لا. ابخي كنلقاو لي ريزولتا كنريزوميو لي ريزولتا شنو لقينا. يا ابخي كنساليو واحد الكونكلوزيون. دونك ملي كنقرا يعني الريزومي كنشوف واش انه يعني مهم ليا ولا لا. عاد ابخي كندوز لحاجه اخرى. دابا لي موكلي حتى هما مهمين كنشوفهم لان هذاك لي موكلي كيعطوني ليدي على لا ريشيرش ديالي. بون كندوزو لانتروداكسيون. بون للامانه هاد البريزونطاسيون خديت منها شي حاجه من الاستاذ غسان عنيبه. كان دار واحد لا بريزونطاسيون راه كاينه في اليوتيوب الا بغيتو تدخلوا تتبعوها. فبزاف ديال لي زانفورماسيون بلوس كو سا يعني كنصحكم انكم دخلوها. انا ممكن نوريها لكم في الاخر في اليوتيوب. دخلوا لها تشوفوها راه مهمه وفيها لا بريزونطاسيون كلشي. بون انتروداكسيون يعني انتروداكسيون شنو كتكون فيها. الانتروداكسيون مهمه الناس اللي كيديروا لا ريشيرش بيبليوغرافيك دابا لانها كيكون فيها واحد البارتي ديال الريشيرش بيبليوغرافيك. وهذيك الريشيرش بيبليوغرافيك ممكن انني كنحتاجها une description des problèmes que tu as traités. Bon المهم انك تكون انفورماسيون جينيرال et connaître sur le sujet. كنبداو توجور بالبيبليوغرافي فين واصلين الاخرين سواء كنت نكتب انا سواء الاخرين اللي يعني ارتيكل مكتوب. دونك هنا كتكون عندنا لا بيبليوغرافي اون جينيرال في البدايه ديال الانتروداكسيون كتكون البيبليوغرافي. ابخي bon études précédentes et disponibles dans la littérature. انفورماسيون جينيرال ممكن انك تلقى دي ستاتيستيك اللي كتقلب عليهم. مثلا بغيت انا لا بريفالونس ديال الديابيت او ماروك ولا البريفالونس ديال مثلا بزاف الحوايج دي ستاتيستيك كتلقى هنايا. ولا تقدر تكون كتقلب على ديفينيسيون ديال شي حاجه كتقدر يعني كتلقاها في البدايه ديال l'introduction là juste après. Et après les deux études précédentes disponibles donc هنايا مهمه حتى هي اننا نشوفوها لا بيبليوغرافي. juste après كنلقاو هنا درت ريبيتيسيون. juste après كنلقاو البروبليماتيك ديال هذوك الناس اللي كتبوا الارتيكل ولا بغيت نكتب ارتيكل ديالك ندير البروبليماتيك. juste après كنلقى البروبليماتيك كنشوف هذاك البروبليماتيك واش بحالو انايا قص هذا الدراسه ديالو ولا مختلف عليه شنو زادو شنو نقصو الى غير ذلك. دونك كنشوف البروبليماتيك ومن تما كنتعلم كيفاش نكتب بروبليماتيك. راه ما يمكنش تكتب بروبليماتيك. الناس طالب بزاف كيسولوك كيفاش تكتب بروبليماتيك. ما يمكنش تكتب بروبليماتيك وانت ما قاريش كيفاش الناس كتكتب بروبليماتيك. قرا بعدا عاد راك تلقى البروبليماتيك كيفاش تكتب. غيولي يجيك ساهل غتولي تكتب بزاف ديال البروبليماتيك بلا ما تحس. دونك اول حاجه كنقرا كيفاش الناس كتكتب داك البروبليماتيك وكيفاش كيديروا لها. عاد من بعد كندوز البروبليماتيك ديالي انا. يا ابخي كنديروا لي زوبجيكتيف في اخر شاك انتروداكسيون في لي زارتيكل تقريبا كاملين كتلقى لي زوبجيكتيف
ديال هذاك لو طرافاي. ومن تما كنشوف واش ان داك لارتيكل عنده دي زوبجيكتيف بحالي ولا لا، واش غيفيدني ولا ما غيفيدني. دونك لانتروديكسيون مهمه لا ريشيرش بيبليوغرافيك، داكور. دونك يعني كنحب انه تقراو عليها. الميثودولوجي هذه مهمه جدا حتى هي، وكننصح انها تبداو بها من حتى هي تقراو عليها. مثلا انا باغي نخدم على واحد التكنيك، كل واحد كيفاش كيدير، سواء انا غادير كيستيونير، سواء انك غدير واحد التكنيك في اللابوراتوار، سواء انك غتخرج للتيران وغدير واحد ليتود في التيران. كل واحد وكيفاش لو سيجي ديالو. باغ اكزومبل واحد باغي يخدم على التكنيك ديال الاش بي ال سي ولا التكنيك ديال البي سي ار، كل واحد وكيفاش، ولا واحد باغي كل واحد وكيفاش كيخدم. انا عطيت غير دي زيكزامبل. هادوك لي تكنيك كنلقاوهم في الماتيريال ميثود ولا في الميثودولوجي، كيفاش الناس داروا ليتود ديال هذاك، كيفاش انك عنده لي زوبجيكتيف، عنده بروبليمات، ولكن شنو هما لي بروسيدور اللي تبع باش انه يتيدي داكشي. دونك اي واحد عنده شي تكنيك غيستعملها في لا تيز ديالو، يمشي يقرا عليها من دابا، يدير عليها حتى هي واحد الوقيت ويقرا عليها ويحط عليها واحد رابور. مثلا انا بنخدم على البي سي ار، كنمشي نقرا على البي سي ار كيفاش، شنو هو لي تيب ديالو، كيفاش كنستعملوه، كيفاش كنلقى لي زامورس، كيفاش بزاف د الحوايج. واحد كيخدم على لاش بي ال سي، تكنيك لاش بي ال سي غيمشي يقرا عليها شنو هما لي ديفيرون تكنيك. واحد بيدير ليكستراكسيون ديال لي زالغ، ولا بيدير ميليو دو كولتور، ولا كل واحد شنو باغي ايدونتيفي دي باكتيري، ولا كل واحد وشنو كيدير. نمشي دائما نقرا على كل تكنيك باش انني نربح الوقت. وكنشوف هذوك لي لوجيسيال اللي تستعملوا. مثلا انا في ليتيود ديالي غنستعمل لي اس بي اس اس، خاصني نجي نتعلم ليه دابا، ماشي نتسنى حتى واحد النهار باغي نخدم به ومضغوط بالوقت وخاصني نبيبلي عاد نبدا نتعلم لي اس بي اس اس ولا نمشي نطلب شي واحد. خصني من دابا مثلا باغي نستعمل واحد لوجيسيال كالكو سوا، خصني نتعلم له من دابا، ندير له واحد الوقيت حتى هو نتعلم له. وهذا الشيء كامل كنلقاوه في الميثودولوجي ولا ماتيريال ميثود. كيقول لك اننا استعملنا هاد لي زاناليز وهاد التكنيك اللي استعملنا. يعني هذا الامر جد مهم باش تربحوا الوقت، انني نمشي للميثودولوجي نعرف لي تكنيك اللي تستعملوا ونحطهم. هاد التكنيك اللي غنستعمل وها البيبليوغرافي ديالي كيفاش نقرا عليها وشنو هما. هذه واحد الحاجه اخرى اللي الناس اللي كيخدموا في اللابوراتوار والناس اللي كيكومونديو لي برودوي، خاصك تطالع على اللابوراتوار شنو خاص فيه وشنو ما خاص فيه. راه الطلبه كاين اللي كيتاخر عام عامين، علاش؟ لانه ما جاش واحد البرودوي وكيبقى يتسناو في الاخر كيشري. دابا نمشي ندير واحد لا ليست ديال هذاك لي برودوي اللي غنستعمل، واش كاينين في اللابو ولا ما كاينينش. الا ما كانوش نطلب من الاستاذ ديالي كوموندي عليهم باش انني نجي دابا واحد العام، ديك الساعه يلاه نكون انا وجدت البروتوكول ديالي باش نخدم وما نتاخرش. ماشي حتى جيت عام كما كيقول جيت عام مراتي وما كتلقاش السكر، المطاب السكر ما تصاب. يعني يعني هذا الامر خاصك ترد له البال من دابا. هذه يعني امر مهم حتى هو خاصكم تركزوا. لي ماتيريال اللي واش نخدم بواحد واحد الماتيريال ما كاينش، خاصني ندوموندي عليه هنا. وبزاف ديال الطلبه كيتعطلوا، علاش؟ لانه كيتسنى برودوي ولا ما لقاش شي حاجه. يعني من دابا خاصك تشوف شنو غتخدم عليه، وهذاك الشيء كامل كيكون في الماتيريال ميثود. وكنمشي نشوف لا باز دوني ديالي ديال لابوراتوار واش كاين ولا ما كاينش. هادو بالنسبه للناس اللي كيخدموا في اللابوراتوار ولا اي حاجه مهم. اي حاجه غنخدم بها نوجدها على اتساع عام قبل، 6 شهور قبل، على حساب لا ديسپونيبيليتي اللي ديال هذيك. ريزلت ديسكسيون، يعني الا بغيت نكومباري ليتيد ديالي مع وحدين اخرين سيرتو لي ريزلتا، وكنشوف الناس كيفاش تريتاو الريزلتا ديالهم باش انا نتريتي الريزلتا ديالي. داروا دي طابلو، داروا دي غراف، داروا دي شيما، داروا يعني حتى انا كناخذ هذاك ليسبري ديال انني كيف نبريزونطي الريزلتا ديالي، وباش انا من بعد غنحتاجها. وداك الشيء كامل كيتنوط دابا ملي كتكون كتقرا كتنوطي. مثلا
داروا لا كومباريزون اونتر دو جوج حوايج كيفاش داروا الكومباريزون كيفاش بريزونطاو هذوك لي ريزلتا وكنحط هذوك الحوايج عندي ابار باش انني غنستعملهم ديسكسيون حتى هي تحتاجوها في لا بيبليوغرافي كتشوف انه كيفاش الناس كيديسكوتيو وكيفاش ان خرجوا لهم الريزلتا هذيك الديسكسيون حتى هي كتستعملها في البيبليوغرافي اللي غتحتاجها دابا دونك دائما الانتروداكسيون كتكون عندها واحد لا غولاسيون étroite مع la discussion donc discussion حتى هي عندها واحد الغولاسيون مع الانتروداكسيون حتى هي خصنا نقراوها كونكلوزيون يعني مهمه حتى هي كنشوف انه الناس اخر حاجه شنو تخرجوا بها يعني في الكونكلوزيون كنديروا لي بوين فور ديال لو ترافاي ديالنا و سوا يعني كنهضر على الناس اللي كاتبين لي زارتيكل ولا بغيت انا نكتب ارتيكل الريفيرونس تا هما مهمين جدا علاش لان كتقدروا تلقاو واحد لارتيكل وهذاك لارتيكل ما كيكونش فيه داكشي مهم لك بزاف ولكن كتلقاو واحد الريفيرونس اللي هو ارتيكل دو باز كيتسموا كاينين دي زارتيكل دو باز اللي ممكنش اننا نستغناو عليهم واخا كيكونوا قدام في 1900 2001 وداكشي ولكن هذوك كيتسموا ارتيكل دو باز يعني واحد لقى تكنيك غنرجع نقراه كيفاش بدا مثلا في السيكونساج مثلا سيونجور خاصني نرجع نقرا داك التكنيك باش انني نفهم داكشي اللي جا من بعدو دونك هاد المساله مهمه ديال انه كاينين دي زارتيكل دو باز وهاد لي ريفيرونس ممكن ان من ارتيكل واحد نخرج 5 ديال لي زارتيكل مهمين ليا دونك دائما كنمشيو نشوفوا لي ريفيرونس Bon, pour résumer, l'introduction qui fait le contexte ou qui compte faire la problématique ou les objectifs, matériel et méthode, le matériel استعمال, واش participants, شنو كل واحد وكيفاش كيخدم كيفاش إلابوغا كيستيونير مثلا كل واحد وكيفاش يعني اي حاجه مثلا باغي نخدم كيستيونير من بعد خصني نبدا فيه ونبروبوزي يعني ما نتسناش حتى لواحد الوقيته كيكونوا فيها الميثود دو كالكيل لي زاناليز ستاتيستيك اكسيتيرا داكور بون بور لي ريزلتا قلنا كنبريزونتي سو فورم دي غراف ولا دي تابلو وفي الديسكريبسيون ممكن نديرو تابلو كبير ولكن الديسكريبسيون كنحطو لي ريزلتا اللي هما امبورطون اللي ممكن نحتاجو في الديسكسيون راه حنا شفنا شنو كيكون فيها كنبريزونتيو اول حاجه الريزلتا ديالنا اي ديسكسيون غالبا تلقاو ان الناس كيحطوا الريزلتا ديالهم ابري كيجي يدير كومباريزون افيك لي زوتر ايتود واش كونكوردون ولا ديسكوردون على حساب شنو اللي كاين وكيلقى بارفوا هنا بارفوا دي زيتود كيديروا لي ليميت ديال لي زيتود ديالي ممكن انني نستعمل هذوك لي ليميت باش انني ندير لو طرافاي ديالي انا الايتود ما قادروش يديروا واحد الحاجه وانا كنقدر نديرها دونك نقدر نستعمل من هاد لي ليميت نقدر نخرج منهم البروبليماتيك وندير بها واحد لو طرافاي ابري كاين كونكلوزيون اكسيتيرا باش نمشي بسرعه كاين لي بيبليكاسيون سيونتيفيك كاين لي جورنو باش ان كندير واحد يعني كتكون تسمى بيبليكاسيون كيكون واحد ريزلتا اوريجينو لي ريزلتا اوريجينو سا دير انه الترافاي ديالي خرج من لابوراتوار ولا من المهم لابوراتوار انكيت شي حاجه ولا درت ارتيكل دو سينتيز ولا شي حاجه دونك هذا ارتيكل بيبليكاسيون سيونتيفيك سوا كتكون ارتيكل سوا كتكون دي كونفيرونس ما عندكش قيمه كوم ايتيديو ولا ما كانش عندك واحد البيبليكاسيون وما غتسوتنيش لما كانش عندك بيبليكاسيون دابا كاينين على حساب كل يونيفرسيتي شنو كتطلب مثلا اليونيفرسيتي ديال الرباط كتطلب عندك خص يكون عندك او موان دو زارتيكل اندكسي حنا غنشوفوا شنو هي اندكسي وعندك لي كونفيرونس ولا بون باردون لي كونغري كتحضر لي كونغري ولا دي جورنو ولا ويب شوب ولا سامبوزيوم ولا حساب شنو كيتسمى المهم كتبريزونتي ريزلتا ديالك في هذوك لي كونغري سوا باغ
communication orale ou la communication affichée, d'accord, زعما poster. ممكن الناس ديروا بريمير اني ولا دوزيام اني يبداو من دابا يبريزونطيو لي طرافو ديالهم. درت واحد لا بيبليوغرافي، دابا كاينين دي كونغري، درت واحد البيبليوغرافي ممكن انني نشارك فيها في الكونغري، كندير ريزومي وكنصيفطو لذاك وكنوجد واحد البوستر ها هو شنو انا نوريكم شي حاجه من بعد. بون بلاتي هنا غنجي للبيبليكاسيون. بون باغ اكزومبل هذه بيبليكاسيون، هذا ارتيكل دو سين، ارتيكل اوريجينال ارتيكل. ابخي مثلا بريزونطاسيون اورال راه كتكون اورال. هذا مثلا بوستر اللي كان داير باغ اكزومبل في بوستر دار في الكونغري، ولكن il se base sur اللي سميتو لا ريشيرش داك لا بيبليوغرافي. هذه ماشي ريزلتا ولكن بيبليوغرافي. يعني ممكن انكم تنتوما الناس اللي ممكن انه ديك البيبليوغرافي يدير بها يحضر بها الكونغري. يبدا من دابا نبداو نجمعوا لي كونغري. علاش لا نكتب ارتيكل دو سينتيز اي ابخي فور ا ميزور كيجيو الشيء الاخر. داكوغ. هادو بوغ لي بوبليكاسيون سيونتيفيك عندنا لي جورنو. المهم من بعد غتعرفوا بزاف ديال لي تيب. دونك المهم عندنا لي زارتيكل و لي كونغري. بون لي فورماسيون باش داك لي سيفو كيسيجيرو ان تكون عندك 200 اور ديال الفورماسيون. كيفاش كنحصلوا عليها؟ المهم كاين فورماسيون ترانسفيرسال وكاين دي فورماسيون سبيسيفيك. لي فورماسيون ترانسفيرسال يعني كلشي كيستافد منها، وسبيسيفيك كتكون سبيسيفيك لواحد ديبارتمون ولا واحد الكاتيجوري ولا على حساب سيدوك شنو كيدير. هنايا كيفاش المهم كاين دائما كيكون عندكم هذاك الكي ديال الجيد ديال الدكتورون. الناس الجداد كاين اللي باقي ما خداش وكاين اللي عنده، دائما كيكون معاك. حضرتي لشي كونفيرونس ولا شي فورماسيون، اما كتسيني ولا كتاخذ اتيستاسيون. عندك جوج حوايج، اما كتسيني هذا هو لي بروف ديالك اللي غتحط نهار تحط الدوسي ديالك، اما كيكون عندك داكشي سيني شحال من دقيقه شحال من ساعه حضرتي، مثلا ساعتين 3 سوايع. المهم فورماسيون ما كتفوتش 2 زور مره واحده. وي ابخي مثلا حضرتي 2 ولا 3 في النهار ممكن انك تربح 6 سوايع في النهار ولا حساب شحال ما حضرتي. ولا اتيستاسيون مثلا كاينين دابا دوك لي فورماسيون اون لين كتاخذ منهم اتيستاسيون كتكون نوتي شحال من ساعه خدمتي. وهنا كيدخلوا واش انك حضرتي في لي كونغري فورماسيون يعني واش كونفيرونس على حساب شنو كاين. المهم استافدوا الماكسيموم بوسيبل من هاد لي فورماسيون اون لين ولا فورماسيون اللي كيداروا في او نيفو ديال لونيفرسيتي. بور لي بورس عندنا بريسك 3 تيب ديال لي بورس فوار 4 على حساب شنو كاين. بون لا بورس الاولى هي لا بورس ديال ليطا. راه خرج واحد البلاغ مؤخرا انه الوزير كيطلب من رؤساء الجامعات يسيطروا لي ليست ديال لي دكتورون باش انهم يخرجوا المنحه اللي غيستافد منها 70% ديال لي دكتورون كي سو باس سير دي كريتير جو سي با يعني احقيه يعني دو ميريت كيتسمى لا بورس دو ميريت كيكون فيها 1000 درهم باغ موا ولكن هي كتخرج دي تريمستر سافو دير كل 3 شهور كتخرج لك لا بورس 3 المرات. بون كتخرج 3 المرات في العام وهي كتكون فيها 1000 درهم تقريبا في الشهر وما كيجمعوها. كتستافد منها 3 سنين الا استفدتي منها. وكاين لا بورس ديكسيلونس اللي خرجت لا ليست الاوليه. لا ليست الاوليه كيكون فيها تقريبا 600 واحد ومن هذوك 600 كيهزوا 300 واحد. دابا دوك 600 كيمشيو يحطوا الدوسي ديالهم وهما كيديروا 600 علاش
بارفوا كاين شي واحد ما كيجيب الدوس ديالو، كاين اللي ما كيبقاش يكمل الدكتوراه غير تسجل، كاين اللي كيعمر هذاك لي نوت وكيكذب فيهم وما كيمشيو فيريفيو هذاك الشيء كامل. دونك من هذوك 600 كيبقاو 300 اللي كياخذوا داكشي. ديجا عندنا داكشي باغ اوردر، الا ما جاش الاول كيدوزو الثاني. كاين واحد لابورس مهمه يعني لابورس دي بروجي على حساب البروجي شنو فيه. هنايا داكشي علاش قلت لكم كريو غولاسيون مع في ليترونجي، وكتبقى تكونسلتي لي سيت وكتكون غولاسيون مع الدكتور مع لونكادرون ديالك. علاش؟ لانه كيجيو دي بروجي، كيجيو دي بورس اللي ممكن انك تمشي بهم دير بهم ستاج على برا ولا كتستافد منهم. دابا على حسب البروجي، دابا كاين بروجي كاين اللي فيكم دابا تسجل في لاتيز في واحد البروجي، وهذاك البروجي كيجيو دي ريبريك. هذوك لي ريبريك ديال البروجي كاين لاشا دو ماتيريال، لاشا دو برودوي، ومثلا البيي ديال الطياره، البيي ديال انك تشارك في دي كونفيرونس اكسيتيرا. وكاين واحد البارتي كتكون لا بورس ديال لي زيتيديو. ماشي جميع لي بروجي، كاين دي بروجي فيهم وكاين دي بروجي ما فيهمش، على حساب البروجي شنو فيه، على حساب كل واحد وشنو كيدير. يعني كل واحد وكل بروجي وكيفاش كيدير، تقدر تكون تقدر ما تكونش. وكيكون فيها لي بورس، كتكون فيها تقدر تمشي تكون عندك ستاج على برا على حساب. دونك لا بورس ديال البروجي كتكون على حساب البروجي شنو فيه. دونك ابار هادشي ممكن انه ما كيكونش عندك لا بورس، كتكون الفري بروبليم هو ديال الفينانسمون. وفي الاخر بارفو كتضطر انك دير لوطو فينانسمون باش انك كتسالي داكشي شي بحال. بون باغ اكزومبل هنايا لا بورس انترناسيونال بور لو ماروك. المهم هادو لي سيت اللي ممكن تدخلوا لهم. بقاو نتوما دائما تتبعوا السيت ديال سي ان اس تي، راه كيتلونسو فيه دي بورس، و لي سيت باش انكم كتبعوا لي بورس شنو كاين فيهم. بون هضرت انه قبيل على لي لوجيسيال مهمين انكم تميتريزيوهم. دابا مثلا لي زوتي دو جيستيون دو بيبليوغرافي، مثلا اند نوت، زيترو، مندلي، اللي ممكن اننا نديرو فيهم دي فورماسيون ابخي باش انا كيفاش تستعملهم، لانه غتحتاجهم في الجيستيون ديال البيبليوغرافي ديالك. كاين لي لوجيسيال دي زاناليز ستاتيستيك، باغ اكزومبل اس بي اس اس ولا ار ستوديو، لا بزاف ديال لوجيسيال اللي كيستعملوا، ولا دوطخ لوجيسيال. دابا كل واحد كيفاش في الدومين ديالو كيخدم باللوجيسيال. دونك نبدا دابا نميتريزي داكشي اللوجيسيال، ندير ليه مقيته ونعرفهم، نسول، ندير فورماسيون. بالنسبه للاس بي اس اس لا سيمين بروشين ان شاء الله غتكون عندنا حصه فيه اون كولابوراسيون مع واحد السونتر، ويعني غتكون غراتويت لا فورماسيون، واللي بغى يحضر راه غتكون مثلا لي زوتي دو تراديكسيون ديبل اكسيتيرا. المهم لي لوجيسيال اللي ممكن انني غنحتاجهم نستعملهم، نبدا من دابا انني نميتريزيهم. هادو لي سيت ايتيل اللي غنشوفو دابا في لا بريزونطاسيون. مثلا داك سي اس اي يوب، يعني هادو هما اللي ممكن انكم تستعملوهم دابا. كاين بارفوا كيتبدل. بون je vous remercie. Mais après, غندوز لي سيت نديرو عليهم واحد الاطلاله، ومن بعد ندوزو لي كيستيون. جوجل سكولر اللي قلنا قبيله ممكن نستعملوه. هذا اللي معروف عند كل شيء. جو بونس ان حتى واحد ما عنده مشكل فيه كيفاش يستعملو. كناخذ غير لا ديال هذاك الارتيكل ولا دي او ديالو. كندوز واحد لو سيت اخر. المهم هنايا هذا ديال اللي كنتيليشارجيو به الكتوبه. مثلا لوتور كيطلعوا لي بزاف هنايا ديال مثلا هاد الكتاب، كنكليكي عليه وكناخدو على كل واحد شنو كنكليكي عليه كيتيليشارج.
دوطخ هاد السيت هذا المهم هاد لي سيت اللي كنذكر لكم راه كاينين في البريزونطاسيون تنصيفطها لكم. هنايا شنو كندير بغيت نبيبليي هادو بوغ الناس اللي باغي يبيبليو شي حاجه كندير سميت الجورنال. انا ناخذ او هازار ما نديرش داك كندير الجورنال وكنمشي كيعطيني الفاكتور دامباكت ديالها كيعطيني الفاكتور دامباكت كيعطيني من الكوارتير كاين بزاف الحوايج كيعطيهم ليا لو سيت ويب ديالها شحال ممكن انها بيبليكاسيون شحال كتكون فريكونس ديالها وبارفوا كيعطيني حتى الديغري ديال انه الديغري الفريكونس داكسبتاسيون بارفوا مثلا 30% ça veut dire تصيفطوا ليهم 100 ارتيكل اكسبتاو 30 ارتيكل. دابا الجورنال لو طو داكسبتاسيون حتى هو مهم في لي بوبليكاسيون الناس اللي باغيين يبيبليو. انا كنهضر مع الناس اللي باغيين يبيبليو لي طرافو ديالهم. دابا الفريكونس ديال شحال كيجاوبوك حتى هو مهم لانه كتقدر تكتب ارتيكل ولكن كيجاوبوك على 6 شهور وهذيك 6 شهور يقدروا يديروا لك اكسبتي يقدروا يديروا لك ريجوتي. دونك على حساب شنو دونك خاصك دائما ملي نبدا نبيبليي خاصني نسيبلي مزيان لي جورنو وكنشوف انهم واش انهم لي بوبليكاسيون ديالهم لي بوبليكاسيون ريسونت واش بحال ديالي ولا لا الى غير ذلك. كاين هذا كاين هاد الارتيكل هذا حتى هو مثلا انا بغيت لي جورنو كنقدر ندير فيهم نقلب اما على الجورنال ولا على لوتور. المهم هادو لي جورنال اللي كندير ريشيرش بار لي مو كلي كنحط المو كلي مثلا لي مو كلي اللي عندي وكنبدا نريشيرشي. كاين هاد لو سيت هذا بوغ لي كونفيرونس هذا تا هو خصنا نزوروه بزاف لانه كاينين دي كونفيرونس اللي كان مستحيل نمشيو ليهم ولكن ولاو اون لين مع الكونفينمون وداكشي ديال الكورونا ولاو دي كونفيرونس ولا دي كونغري انترناسيونال ولاو دابا ممكن انك ديرهم اون لين. هنا كتدخل دي ليست على حساب كل واحد السبيسياليتي ديالو ولا كنقدر نجي هنا ونرشيرشي مثلا جينيتيك كيعطينا مثلا هذا كونفيرونس غيكون في الجينيتيك الى غير ذلك. دونك ممكن اننا نبقاو ندخلوا له باش نعرفوا لي زانفورماسيون. شنو هو ثاني بون سينيرستي لو سيت دي سينيرستي اللي هو مهم نبقاو ندخلوا له لانه كيكونوا فيه كيتلاحوا فيه دي زانونس كيتلاحوا فيه لابيل ا بروجي دي بورس لي زيفينمون مثلا لي زيفينمون ندخلوا لهادي دائما هاد ليست دي زيفينمون كنتبعوا فيها لي زيفينمون اللي غيكونوا في المغرب. مثلا هاد لي زيفينمون هما كاينين هنايا اللي مثلا في الدومين ديالي يقدر يمشي يشوفهم وكيشوف انه شنو باغيين يعني كتسمى ابيل ا كومونيكاسيون ولا شي حاجه باش اننا نصيفطو جو بونس ما عرفتش فين درتها. المهم كتسمى ابيل ا كومونيكاسيون ولا شي حاجه باش نبريزونطي سوا لو طرافاي ديالنا اورال كنصيفطو لهم ريزومي من بعد كيدوز واحد المده كي اكسبتي ولا كو ريجوتي على حساب الا اكسبتاو كيعيطوا لك باش انك بريزونطي لو طرافاي ديالك. جو بونس هادو هما لي سيت اللي ممكن انه كاين سكوبوس. دونك واحد الحاجه ديال ارتيكل اندكسي ولا اندكسي اندكسي سافو دير اننا كنلقاو في الباز دوني ديال مثلا سكوبيس كنقولوا اندكسي سكوبيس كنلقاو هذاك الجورنال في الباز دوني ديال سكوبوس ولا واب اوف ساينس باغ اكزومبل على حساب الاندكساسيون. دونك
كاين لي بيبليوتيك مثلا كنسميهم دور النشر بالعربيه مثلا دور النشر مثلا هذا سيونس ديريكت هذا دار النشر ولكن واش معترفه به واحد الهيئه ولا لا هذاك في ذاك الجورنال مثلا كاين جورنال كاينين بزاف ديال لي جورنال كيتنشروا هنايا ولكن ماشي اندكسي في مثلا سكوبيوس ولا واب اوف ساينس المهم هادشي ديال الاندكساسيون وداكشي غتفهموا شويه بشويه الناس اللي